حرف واحد بس لو نسيته في أمر الشراء السيستم هيقيد فاتورة على شركتك مع أول استلام للبضاعة. كل تعبك في تأسيس المورد والسعر هيضيع، وتلاقي دورة الكونسايمنت قلبت معاك مديونية فورية. أنا ماجد بحيري، ساب ام كونسلتنت. في شغلنا أوامر الشراء بتطلع كل يوم، ومهم نبقى عارفين إن في دورة الكونسايمنت السيستم بيبقى محتاج توجيه دقيق جدا. في الفيديو اللي فات احنا أسسنا القاعدة وعملنا مورد عن طريق شاشة بي وادينا له أدوار الحسابات والمشتريات، وبعدين ربطنا المورد ده بالصنف والسعر عن طريق الانفو ريكورد في شاشة ME11. دلوقتي جه وقت إننا نستخدم الداتا دي عشان نطلب البضاعة فعلي. نتكلم النهاردة عن 4 نقط هتفهم إيه هو سر الحقل الواحد اللي هو اسمه Item Category، وهندخل على شاشة ME21N وهنطبق أمر الشراء عملي ونشوف إزاي السعر هيتحسب لوحده، وفي الآخر هنركز على الأخطاء اللي ممكن نقابلها. عشان نكريت أمر الشراء بنستخدم شاشة ME21N، وخلينا نأكد هنا على قاعدة مهمة، إن إنشاء أمر الشراء في الساب مش بيرمي أي قيود مالية، ده مجرد كوميتمنت أو وثيقة التزام، لكن الالتزام المالي الحقيقي لسه مش دلوقتي خالص. شاشة ال ME21N فيها فيلد واحد بس بيحدد مسار البي او، يا اما شراء ستاندرد يا اما كونساينمنت. المشكلة ان السيستم بيسيبك سيب عادي جدا، لو نسيته مش هيطلع لك اي ايرور، بس النتيجة بتسمع مديونية فورية على الشركة مع أول استلام للبضاعة. طب إيه هو الفيلد ده؟ هنشوفه عملي على السيستم. هنكتب في الكوماند بار ME21N انتر، هنكتب الفندور اللي احنا بنستخدمه، ونكتب البيرشيز اورجانيزيشن 1550، بيرشيز جروب 100، وكمباني كود 1550 انتر. نكتب بقى الماتيريال اللي احنا بنتست بيها انتر، وبعد كده نكتب الكوانتيتي 10 مثلا، والبلانت 1551 انتر. هنلاحظ هنا اهو في الخانة دي ده رقم الانفو ريكورد اللي احنا عملناه الفيديو اللي هو في الفيديو التاني. خدوا هو كده ازاي؟ خدوا ان هو الانفو ريكورد ده هو اللي بيربط ما بين قلنا الماتيريال والفندور والبلانت. طيب فهي ده الانفو ريكورد ايه اللي موجود دلوقتي في الفاليديتي ديت بتاعه. يعني لو نفتكر خلينا كده اوريكم الانفو ريكورد تاني ME13. ده بنعمل ديسبلاي الانفو ريكورد، احط السبلاير واحط الماتيريال واحط البيرشيز اورجانيزيشن واحط البلانت. لو دوسنا انتر ايه اللي هيحصل؟ هيدينا الانفو ريكورد او هو الانفو ريكورد اللي موجود دلوقتي حاليا ما بين ايه الداتا اللي احنا دخلناها دي. طيب في حاجه احنا هنا بقى نسينا نعملها واحنا بندخل الداتا، ايه هي؟ ان احنا ما حطيناش نوع الانفو كاتيجوري، اخترنا ستاندرد هنا ايه ما حطيناش كونساينمنت. فاحنا لما دخلنا انتر جاب لنا الرقم اللي موجود بس من غير سعر، يعني مفيش هنا بيرشيزنج انفورميشن او كونديشنز او اي حاجه. ليه؟ لان صحيح ده الانفو ريكورد اللي موجود ما بين الفندور والماتيريال والبلانت ده والبيرشيز اورجانيزيشن دي، بس الستاندرد منه مش موجود له سعر، ودي هنستخدمها دلوقتي. هقول لكم هتسمع ازاي في البيرشيز اوردر اللي احنا هنعمله. طيب في حين ان احنا لو اخترنا كونساينمنت ودوسنا انتر طلع لنا بقى هنا ان في داتا وفي كونديشن، فبالتالي الداتا دي هي موجوده بس في انفو كاتيجوري كونساينمنت. هنشوف هنا مثلا البيرشيز اورجانيزيشن داتا، هنلاقي كل الداتا هنا والبرايس وكل حاجه موجوده، بيرشيز جروب وكل حاجه. طيب في الكونديشنز هنلاقي في كونديشن موجود، وافتكروا الاسم ده او النوع ده من الكونديشن اسمه BB00. ده كونديشن بيقول والله ان في كونديشن معمول في الانفو ريكورد دي كونساينمنت بيقول ان BB00 سعره 10 يورو خلاص. والفاليديتي هنا كنت بتكلم عليها اللي هي ايه؟ اللي هي الانفو ريكورد ده فاليد من 8/7 الى ما لا نهايه، يعني الى تاريخ اللي هو ايه ما لا نهايه. طيب نرجع بقى تاني للبيرشيز اوردر اللي احنا بنعمله. هنلاحظ هنا ايه؟ هو جاب لنا فعلا الرقم الانفو ريكورد اللي بيربط ما بين
ال3 معلومات دول. طيب في حين ان هو تحت البرايس مش موجود. طب ازاي؟ هنلاقي ان الكونديشن هنا مختلف. الكونديشن هنا بي بي اكس اكس مش بي بي 00 زي ما هو موجود في الانفو ريكورد. ليه عمل الحركه دي؟ لان هو دلوقتي البيرشيز اوردر ده معمول ستاندرد. هنا بقى الجزئيه بتاعت الايتم كاتيجوري ما فيهاش اي معلومات. طب تعالوا كده نشوف المعلومات اللي المفروض ندخلها فيها ايه. زي ما احنا قلنا بيحدد لي بقى الايتم كاتيجوري في انواع كتير قوي. طب لو هي بلانك يبقى هي ستاندرد. طب هو ستاندرد يعني دلوقتي احنا ما حطيناش حاجه فيه، هو كده بيعاملوا على انه ستاندرد. جه يدور على السعر المربوط، الكونديشن المربوط بالستاندرد هو البي بي اكس اكس، جه يدور عليه ما لقاهوش. فبالتالي هو ما فيش سعر على مستوى الستاندرد او سيستم او النظام الستاندرد، احنا ما عملناهوش. ولو لو كنا عملناه كان هيظهر. بس احنا عاملين انفي ريكورد بس ما بين الفيندور ده وما بين البلانت ده بالماتيريال دي على انه كونساينمنت بكونديشن تايب بي بي 00. عشان كده هو بيطالبني ان انا ادخل السعر، هو اصلا ما فيش سعر. طب لو انا بقى غلطت او انا مثلا حافظ السعر بتاع الماتيريال دي فكتبته بايدي، انا كده بعمل بي او ستاندرد وهيطلع له سعر وهيطلع له فاتوره وهيسمع في حساب المورد كانه يعني التزام مني ان انا ادفع الفاتوره دي، وده اللي احنا مش عايزينه. طيب نحل القصه دي ازاي؟ ان احنا بقى نعمله كونساينمنت. فهنختار نوع الكونساينمنت اللي هو الحرف اللي احنا قلنا عليه اللي هو كي يعني كونساينمنت. اول بقى ما احط كي كونساينمنت وادوس انتر، خلي بالكم التابه بتاعت الكونديشنز دي موجوده اهي. ولو انا مثلا يعني حطينا سعر وكده هيقول ان في سعر وكل حاجه اهو. مثلا خلينا نجرب برضو مع بعض. حط انا مثلا السعر، اغلط كده واحط السعر، اقول برضو 10 يورو اهو. مثلا حطيت انا سعر اهو 10 يورو بايدي. لو بصيت على الهيدر الستيتس طلع لي كده ان هو ايه ده قيمه البيرشيز اوردر 100 يورو. خلاص كده يبقى احنا مش عايزين بقى ايه القصه دي، لان مش هو ده اللي احنا اتفقنا عليه مع المورد. فالصح بقى لا، انا ما بحطش انا سعر خالص في الكونديشن ده، لان مش هو ده اللي احنا المفروض نستخدمه. واحط بقى هنا الايتم كاتيجوري اللي هي كي اللي بتعبر عن الكونساينمنت. كده انا بقول للسيستم انا هشتري بي او بنظام الكونساينمنت. دوس انتر، اختفت بقى التابه بتاعه الكونديشنز. ليه؟ انا كده مفيش انفويس، مفيش فاتوره انا هفوترها. هي كل الحكايه ان الصنف ده هيخش بالسعر ده بس مش هيتعمل له فاتوره الزامي ان انا ادفعها. زي ما اتفقنا الفاتوره هتتعمل بعدين لما اصلا اسحب الصنف عشان ابيعه. فخلاص كده هيتعمل البي او من غير سعر. خلي بالكم الانفو ريكورد هنا اختفى. ليه؟ هو مش هيعمل سعر في البي او. خلاص احنا ده مجرد بس ايه، هنستلم الصنف من غير ما نحدد له او يسمع عنده قيد مالي. بس الانفو ريكورد ده بقى هو اللي هيسمع بعد كده لما اجي اسحب الصنف عشان ابيعه. فهو مهم جدا الانفو ريكورد، بس مش في الخطوه بتاعه البي او ده، هي في خطوه لسه هتيجي هنشرحها بعد كده. اتاكد ان مفيش اي ايرورز تانية موجوده في البي او وادوس سيف. كده اتعمل عندي بي او وخد الرقم اللي هو 1274. عشان نبقى عارفين مكاننا في الخريطة، احنا خلصنا الخطوة الثالثة من دورة الكونساينمنت وعملنا البي او كده خلاص. اكتر غلطة بشوفها بتحصل هنا هي نسيان الايتم كاتيجوري كي. المستخدم بيستعجل والبي او بيتحفظ كستاندرد من غير ما السيستم يعترض، والمشكلة ما بتبانش غير وقت الاستلام. الغلطة التانية انك تلاقي السعر مش راضي ينزل لوحده ويطلب منك تدخله يدوي. وزي ما شرحنا على السيستم المشاكل دي بتحصل ليه، وممكن تحصل برضو لو انا دخلت البيانات نفسها غلط، سواء البيرشيز اورجانيزيشن او المورد او الماتيريال. لازم يكون الثلاثة دول يعني متطابقين مع بعض عشان السعر يسمع اوتوماتيك. فهنعمل كده تلخيص سريع ان امر الشراء في الكونساينمنت بيبقى امر شراء عادي جدا، بس بيتميز ان في حرف الكي في الايتم كاتيجوري، وان السعر بيجي اوتوماتيك من الانفو ريكورد، وان مفيش اي قيود ماليه بتتسجل في الخطوه دي. في الفيديو الجاي هناخد بقى رقم البي او اللي عملناه النهارده ونروح المخزن عشان نستلم البضاعه فعلي على شاشه ميجو، هنشوف ازاي الاستلام ده بيحصل من غير ما يرمي اي قيد محاسبي. اشوفكم الفيديو الجاي.